الرئيس والزملاء، عنوان المداخلة الإصلاح اللغوي في المغرب نحو مقاربة بنائية معرفية. سأحاول أن ألم شتات هذا الموضوع فيما يسمح به الوقت في 10 دقائق، وأبدأ بالقول أن المداخلة تنقسم إلى شقين رئيسين: شق عملي يبسط باختصار طبعا أهم من المقاربات اللغوية بالمغرب حاليا في الزمن الحالي، وهي إجمالا وليس بالتفصيل، وشق آخر يحاول رصد بعض الخلاصات التي من شأنها أن تنير الطريق الصحيح لمقاربة معرفية بنائية. في البداية أقول بأنه من الصعب أن نطلق مسمى إصلاح على المقاربات السياسية التي يشهدها الحقل اللغوي بالمغرب، ومن ثم فهي مقاربات سياسية، مقاربات تقنية لم تصل بعد إلى أن تكون تصورات شمولية ومقاربات حضارية هادفة. فالإصلاح مرتبط ببذل جهود تقود إلى استقامة الحال، واستقامة الحال في الجانب اللغوي لم تحصل بعد. والإصلاح هو تغير أو تبديل نحو الأفضل، ولكن هذا الأفضل على المستوى اللغوي لا زال بعيد المنال، وهو إزالة التعسف والخطأ والخلل. والواقع يدل على أن هناك خطأ وخللا واقع لأسباب ذاتية وأخرى خارجية، إذ لا يزال يدور ويلف حول مقاربات متباينة. وحتى نزيل اللبس بخصوص الموقف من اللغات الأجنبية، فلا أحد يعترض أو يتحفظ على تعليم اللغات الأجنبية واستعمالها والاستعانة بها سواء في التعليم والبحث العلمي أو غير ذلك من المجالات. ولكن هذا كله لا يجوز أن يكون متقدما ولا مفضلا على لغة البلاد الرسمية وعلى حسابها، وهذه من البديهيات الوطنية لكل بلد يحترم نفسه ويؤمن بذاته وسيادته. فما هي مظاهر الارتباك التي تعرفه المقاربات والسياسات اللغوية بالمغرب؟ وما هي الكوابح التي تحول دون إصلاح حقيقي للنسق اللغوي المغربي؟ هل الأمر مرتبط بمقتضى ذاتي مغربي خالص، أم أنه مرتبط بمقتضى خارجي لا زال يحكم قبضته بأشكال معينة تشكل في حقيقتها استمرارية لآثار المستعمر؟ هل يوجد تقييم حقيقي لمشاريع النهوض الكبرى في المغرب؟ ونذكر هنا تحديدا المبادئ الأربعة التي حددناها منذ أكثر من 60 سنة، وهي التوحيد والتعميم والتعريب والمغاربة. هل يوجد تقييم حقيقي لهذه المبادئ الأربعة رغم مرور أكثر من نصف قرن وتعاقب أكثر من 14 حكومة؟ وإن كنا في هذا المقام سنكتفي بطرح الأسئلة دون أن نتمكن من تقديم إجابات، لأننا نعتقد أن الجرأة في طرح الأسئلة الحقيقية وتداولها يعتبر نصف الجواب، وأن من معضلاتنا ونحن نخط نظام الإصلاح عدم إثارة الأسئلة الحقيقية الكبرى وتجاوزها إلى التدبير الجزئي الذي يعمل على تأجيل الأزمة ولا يفكك إشكالاتها الحقيقية. سأعرج على بعض النقاط الرئيسة باختصار فيما يتعلق ببعض القضايا بعينها. أذكر من بين الأعصاب: رغم وجود بنود قانونية مهمة جدا في دستورنا تسمح لنا بأن نمضي باللغة العربية إلى أبلغ الغايات، فالدستور ينص كما تعلمون بأن المملكة المغربية دولة إسلامية ذات سيادة كاملة، لغتها الرسمية هي اللغة العربية، وهو ما يحيل إلى أن كل تهميش للغة العربية وكل إضعاف لها وكل تعطيل لها أو تفضيل لغيرها عليها في مؤسسات الدولة ومعاملاتها فهو تعطيل وخيانة للدستور وللاستفتاءات الشعبية المتعددة التي أقرتها. إلا أن الملاحظ على الساحة والميدان هو سياسات متباينة مختلفة ومتناقضة أحيانا، يمكن أن نسميها بنقيض الرسمي إلى الرسمي. أمور رسمية تخرج، ولكن الرسمي أيضا يناقض هذه الأمور على المستوى العملي بحسب طبيعة المتدخلين في المسألة وتعارض خلفياتهم أو مصالحهم. الغريب في الأمر كذلك أن المقررات الرسمية من قوانين ومراسيم تحث على استخدام اللغة العربية في المراسلات والوثائق وغيرها، ولكنها موقوفة التنفيذ.
من الأعطاب كذلك وأد مشروع إنشاء أكاديمية اللغة العربية والتهاون في تفعيل النص التشريعي والظاهر المؤسس له. من الأعطاب كذلك التخلي عن كتابة الأمازيغية بالحرف العربي الذي كتبت فيه منذ قرون وقرون، فالشعب المغربي في أغلبيته الساحقة يمتزج فيه العنصران الأمازيغي والعربي، فهويته من هذه الناحية هوية أمازيغية عربية مندمجة وليست ثنائية مزدوجة. وكتابة الأمازيغية بالحروف العربية هو أقرب طريق نحو تقويتها وتعميمها على كافة المغاربة بسهولة وتلقائية. ونحن نريد أن نتعلم اللغة الأمازيغية، ولكن أحيانا نجد بأن ذلك الحق قد يكون عائق، وهذا يمنع الكثير من المغاربة كذلك من أن يتعلموا اللغة الأمازيغية. كذلك ظهورتي مدعم يدعو إلى العامية وإحلالها محل اللغة العربية، بحيث تصبح اللهجة العامية هي لغة التعليم والتأليف والإعلام والوثائق الإدارية، وهي فكرة قديمة يتم إحياؤها من حين لآخر. هي فكرة عرفها حتى مشرق، مجموعة من الكتابات ألفت في مشرق يعني تبين وتبرز كيف يمكن أن نتعلم اللغة العامية المشرقية، وكذلك كتابات أخرى تعلم اللغة العامية المغربية. أذكر مثال هنا وهو مثال يدعو إلى السخرية أحيانا، ما قام به المبشر الإنجليزي، هذا مبشر وكان مهندس للري في مصر، كان ألقى محاضرة في الأزهر ونشرت كذلك في مجلة الأزهر، أعلن فيها أن الذي يؤخر المصريين عن الاختراع والتقدم العلمي هو استعمالهم للغة العربية الفصحى، ولكنه بدل أن يعلم المصريين وأن يؤلف كتاب باللغة العامية المصرية حول هذه الاختراعات، نجده قد ترجم أجزاء من الإنجيل إلى ما سماه باللغة المصرية أي العامية المصرية. وهنا المفارقة، وهنا يتضح الهدف الحقيقي من كل هذه الدعوات. أمر مباشرة إلى سأمر على مجموعة نقاط مقاربة معرفية حول المسألة اللغوية. أقول بأن اللسان جزء من النهوض الحضاري للأمة، ومن العبث ومن الوعي الشقي العمل على تنمية مجتمعنا وتعميم المعرفة العلمية عليه بلغة لا يفقهها إلا أقل من 10% من سكانه. فاللغة الأم تشكل وسيلة لا بديل عنها لأي إبداع أدبي أو علمي مستقل ومتميز، وبدونها لا تكون إلا التبعية والذيلية والهامشية. فليس هناك أمة أبدعت وتميزت حضاريا أو علميا أو أدبيا بغير لغتها القومية الراسخة فيها. ويتعارف اللسانيون وعلماء الاجتماع على أن اللغة هي أكبر من مجرد آلية للتبليغ والتواصل، بل هي قدرة تمكن من الإبداع وحمل المعرفة وإنتاجها ورسم معالم الحد بين الواقع الطبيعي الاجتماعي والكائن اللساني، ونظام من العلامات والرموز الدالة على الفكر، ومنظومة من القيم والمفاهيم المشكلة لرؤية الإنسان لذاته ولوجوده. أسرد مجموعة من المقولات، منها أن اللغة مرآة العقل لا أفكار بدون كلمات، وهذا يعني أن اللغة عاكسة للإنجازات الفكرية لمتكلميها. وعند فيختي إن الذين يتكلمون بلغة واحدة يشكل كيانا واحدا متكاملا ربطته الطبيعة بوشائج متينة وإن تكن غير مرئية. فإذا كنا نتحدث عن مجموعة من المبادئ والأسس التي توحد المغاربة، فإننا نعتقد أن اللغة كذلك عنصر مهم في توحيد المغاربة على تلك الأسس. استقراء الواقع يدل على أن أولويات كل الدول هو توفير الحماية القانونية والتشريعية للغة الرسمية ضمانا للوحدة الوطنية، بحيث يغدو وضع سياسة لغوية مرتبطا بالحفاظ على الانسجام المجتمعي المفضي إلى المنعة ومواجهة قيم التشرذم والانفصال. لذا فالنقاش اللغوي ينبغي أن يكون مؤثرا بالحفاظ على السيادة الوطنية دون استغلال لتنفيذ أجندات خارجية أو الرهان على العلاقات بالآخر من أجل فرض مصالح فئوية. وتعتمد جل دول العالم على تشريعاتها وقوانينها لحماية لغتها الرسمية. يكفي أن أذكر هنا مثالا للتجربة الفرنسية، والتي تستحق أن تكون خير مثال لتناسبها مع سياق المقال. فبعد التنصيص على الفرنسية لغة رسمية في دستور 1992 سنت الدولة قانون توبون عام 1994 نسبة إلى وزير الثقافة آنذاك جاك توبون
يمنع بموجبه استعمال اللغات الأجنبية في فرنسا والإنجليزية خصوصا في الشأن العام. وأذكر بأننا هنا نتحدث عن الاستعمال الوظيفي للغة في الإدارة والاقتصاد إلى غير من المجالات الحيوية، ولا نتحدث عن البحث العلمي الذي يفرض أن نستخدم جميع اللغات وأن ننفتح على جميع اللغات. فالتعريب لا يعني إطلاقا تعريب الحياة العامة كما زعم البعض، لأن ذلك مستحيل ويتعارض مع السنن التاريخية التي تحكم تطور الظواهر اللغوية. فالدارجة أو اللهجات المحلية أمر قائم ومستمر ولا يمكن تجاوزه بموقف إرادي محض، لكن التعريب المطلوب هو ممارسة اللغة العربية للوظائف العليا للسان في القطاع العام وشبه العام والقطاع الخاص. تكون اللغة العربية في هذه القطاعات الثلاثة هي لغة التواصل الكتابي والشفوي في الإدارة والاقتصاد والتعليم العمومي والإعلام العمومي. فربما سأقف عند هذا الحد وأذكر بأن الهدف هو أن نثير جملة من القضايا التي تشرح الخلل، سواء كان خللا جزئيا في جزئية لها تاريخ كبير في هذا البلد، وأن ننفتح على اللغات التي لها تأثير كبير في العالم، من الإنجليزية التي حسب الإحصائيات أن 80% من الإصدارات هي باللغة الإنجليزية وربما نسبة ضئيلة بالفرنسية. لا نعادي أي لغة، وإنما نريد أن نصحح المسار في هذا البلد الذي نعتز بالانتماء إليه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا جزيلا الأستاذ محمد عبد الله على هذه المداخلة القيمة.